الرحمن الرحيم. كيف ما شفتوا الفلاحة متضررين، عام الاول كان الجفاف وهذا العام راه الجفاف، والعام الجاي الناس خاصها باش تحرث باش تلقى العام الجاي، الموسم الجاي القادم ان شاء الله ديال الحرث راه كيبدا من دابا. الناس دابا خاصها تهيئ الارض ديالها، خاصها تحرثها، خاصها تقلبها، خاصها توجد الزريعه، خاصها باش ما يمكنش هذا الفلاح غادي، وخاصة الفلاح كله غارق كريدي. لهذا راه خاص la mandat الناس اللي مسؤولين يديروا معاهم الحل. والحمد لله راه سيدنا راه في المجلس الوزاري الاخر راه خص واحد الغلاف مالي، وهذا الغلاف المالي خص يستافدوا منه الناس المتضررين اللي هما الفلاحة. الفلاحة راه ما بقاش عندهم فين يمشي. الا ما جيناش نعاونوا الفلاحة ونساعدوهم، اذا غادي نساعدوا الهجرة من العالم القروي سميتو المدن. خطوة كاين داروا اجتماعات في هذا الاطار، الناس ديال الغرفة الفلاحية كيهضروا على هذا الموضوع. دابا المشكل كاين في la mandat، la mandat كتخرج دوك الخبراء ديالها. مع الاسف الشديد هذوك الخبراء ما كيجيو عند حتى واحد، كيجيو يخرجوا بوحدهم ويديروا داك الشيء اللي بغاو بوحدهم دون استشاره ديال الفلاحة، دون استشاره ديال الناس ديال الغرفة ديال الفلاحية. لهذا راه خص الغرفة الفلاحية تقوم بالدور ديالها، وزارة الفلاحة تقوم بالدور ديالها باش هاد الناس تستافد على الاقل باش هاد الناس يجلسوا في بلادهم ويحرثوا بلادهم. راه هنا هذا شفتوا كيف ما شفتوا هاد الارض هنايا راه ما تعطيش حتى قنطار في القطار، قنطار ما كاينش في القطار. راه فلاحة وكنعرفوا هذه راه ماشي صابه ديال القنطار ولا ديال سميتو. لهذا راه خص الدعم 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 ثم الدعم. وشكرا. السلام عليكم خويا مسرار مصطفى، فلاح اقليميين سي بن حمدون. هاد البركة ديال الفلاحة راه ما كافياش، راه يعطي جوج ثلاثة اربعة كاع ما تكلفش التكاليف ديال الماكينة والمصائر، يعني يبقى الزريعه، يبقى l'engrais، المازوت ديال التراكتور، كلشي كيبقى على ظهر الفلاح. وغالبا هذه الكريدي مع الخواص ديال الفلاح ديال الجمع. هنا دابا كنطالبوا بالدولة تعاون شوية الفلاح، حيت لما عاونش الدولة ما غيدخلش الكريدي اللي سالي في القديم، وبنادم ما غيحرث العام الجاي ان شاء الله قسم الله. نتمنى من الدولة ان شاء الله تعطينا واخا نص تكاليف بعدا كنا شوية شوية. كاين الصيف تما، احنا دابا في بقعة ديال الزرع، هاد الزرع ما خارجش من الغمر، هو ما خارجش. كيفاش غادي يعطي الزرع هذا؟ 70% 80% ما كاينش صابه، يعني مقارنة مع عام الاول ما كاينش فرق، واحد 20 25% راه بحال العام الاول بحال هذا العام. ولاد سعيد مع سيدي محمدون، جماعة الغليميين مع سيدي محمدون. وهاد الناس راه الغالب الاكثرية في هاد الفلاحة ما كاينش اللي خلص الشيكات ديال الفوسفات والزرع كل شيء، يعني 90% ولا 100% ما مخلص حتى واحد الزريعه اللي هازو الفوسفات بقى على ظهره. نتمناو من هاد الناس المسؤولين يشوفوا في هاد الناس ويديروا معاهم شي حل، لان الفلاح راه هز يدو صافي ما بقاش غادي يحرث. والاكثريه في الفلاحة راه ولاو كيبيعوا من البلاد باش كيتفاكوا مع موالي الكريدي. يدعموا هاد الناس، راه 70 80% راه ما كاين لا صابه لا والو. هذا هو اللي كاين. حتى كتشوف دابا الزرع هو ما خارجش من الغمد، كيفاش غيعطي الصابه هذا؟ 4 5 في القطار راه ما غتعطينا الصيف. راه العام اللي كان الصيف ما خرجوش عندنا، هما خرجوا دابا كيعبروا مع الناس في البقاعي وما بقاوش جاو. يعني العام اللي عطاتنا 40 و45 و50 في القطار ما جاوش عندنا، وهما راه عارفين بان لا جاو عندنا خصهم يحقوا معنا. راه هادشي اللي خرجوا دابا هذا العام اللي داروه ومشاو، راه ما يمكنش يضربوا على هاد الناس ما يشدوا والو. هاد الناس راه خصهم الدعم، لان ما كاينش الفرق. راه الفلاح الكبير كنعرفوا كيهز 30000 40000 ديال البال، عنده 1000 ديال البال حداه. القطار عاطي 30 حتى 40، كيعطينا 350 400 في القطار في التبن. واش عاطي 30 40 صابه؟ راه ما كاينش صابه. وها هو دابا يبين لك راه ما خارجش من الغمد. يعني الشعير الزرع او فارينه راه خاصو يدير بحال ماكو يتقال عليه داك الحب، يمكن عاد كتكون الصابه. دابا راه ما كاين لا صابه، 70 80% ما كاينش صابه. اولا الله ينصر جلاله الملك محمد السادس نصره الله، ومولاي الحسن والامير مولاي رشيد، الله ينصرهم والله يزيد في عمرهم. حنا كفلاحه رحنا متضرين بمعنى الكلمة، والناس غارقة كريديات، هذه من جهة. وهذا الدعم خاصو يكون دعم حقيقي، ماشي حنا كتجي الدعم ديال الرويزه كيعطيو للفلاح خنشه مثلا، هاد الخنشه اش غدير ليه؟ اش غيلمن غيعطيها؟ هذا هو المشكل. والفلاحه مضرين، كاين اللي غارق كريدي دابا، كاين اللي باقي ما خلصش الماكينة في الحصاد. وحنا كنتمناو داكشي اللي قال سيدنا الله ينصرو يأديو معنا الواجب للفلاحه، لان الفلاحة راهم صافي لا اله الا الله. هذا لا وشكرا.